الأخوات بارك الله فيكم ومرحبا بكم. يحفظك ان شاء الله. الله يسلمك. ويحفظك ويطول عمرك ويطول في عمرك ان شاء الله. بالشبيبه هذا في بلاد داير حجور. انا بنت مجاهد وهذه شهداء، وهذه معنا صاحبتنا معنا. الله يبارك. ربي يصلح البلاد ان شاء الله، ربي يصلح البلاد. تغرسوا ولا تغرسوا؟ ها؟ شكرا. حجور هيا مليح. خليها علاش؟ خليها. هيا روحي صوري. روح روح روحي تصوري معايا. روح روح. لك البركة هيا. هيا. هيا صوريها. صورتيها؟ ديروا ديروا هكا ديروا هكا ديروا هكا ديروا هكا ديروا نديرو تحية. يلا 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 برافو يلا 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 يلا. برافو. كنا ملي شفت عمو ملي شفت مع عمو جينا نديرو جينا نديرو برافو. شوفوا في عمو، شوفوا في عمو باش تشوفكم ماما. طيب طيب نذير نذير. طيب ديروا ديروا تي ديروا تي. طيب الله يبارك. جمعية. جمعية شباب مستقبل. وين؟ تتشاركوا شوية في عملية تشجيع. وهذا هذا الشيف تاعكم؟ واش راه؟ هذا راه وين ما نروحوا نلقاوه ياك؟ الهزل القادم في الغول كل شيء الحمد لله. علاش شباب المستقبل في خدمة في الوطن. لا بارك الله فيك. في خدمة الوطن وعملية نوع النشاط مليح. نلقاوه في الاخر، نلقاوه في الاخرة، نلقاوه في الحياة. بختي بختي ديروا عملية تاع التسجيل في المركز تاع الرماية هذاك. ديروها خاطر مليحة تما البلاصة وكانت محروقة ويقعدوا يحافظوا عليها ويقعدوا يزقيوها ثاني. عاونهم. شايفها وين الدخلة هذه؟ ديروها تما مليح. ها عاودوا عيطوا الجماعة تاعكم ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله ديروا عملية ونتلاقوا تما ان شاء الله. ربي يوفقهم ويوفقنا ان شاء الله في الخدمة. بارك الله فيك. كثر خيركم. الاخوات بارك الله فيكم ومرحبا بكم. يحفظك ان شاء الله. الله يسلمك ويطول عمرك ويطول في عمرك ان شاء الله. بالشبيبه هذا في بلاد داير حجور. انا بنت مجاهد وهذه شهداء، وهذه معنا صاحبتنا معنا. الله يبارك. ربي يسلمك ان شاء الله، ربي يصلح البلاد ان شاء الله. والحمد لله. صح يعطيك الصحة.